مثلا الزعيم الآسيوي ولا العالمي، الزعيم العالمي، لكن الهلال الذي كان قد نجح بالوصول إلى العالمية في النسخة الثانية في إسبانيا، لكنها ألغيت بسبب الأزمة المالية للشركة الراعية. مشاركات الأندية السعودية في كأس العالم للأندية هي 3 مشاركات، ما هي 2. والبطولة الثانية اللي تأهل لها الهلال وتم إلغاء البطولة اللي كانت مقامة في إسبانيا، ألغيت بسبب مشاكل اقتصادية عند الشركة المنظمة. كأس العالم للأندية هكذا يشار إليها وتعرف سابقا ببطولة العالم للأندية، وهي مسابقة كرة قدم دولية أوجدها الاتحاد الدولي. في النسخة الثانية لهذه البطولة تأهل فريق سعودي أيضا عن قارة آسيا، وهو فريق الهلال. الآن وسموكم والهلال يشارك في بطولة العالم للأندية، ماذا تتوقع لهذه البطولة سمو الأمير؟ أتوقع بإذن الله أنها بتكون فاتحة خير علينا. الهلال بطبيعته فريق عالمي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ألف مبروك لجميع السعوديين هذا التأهل لكأس العالم. أجريت قرعة البطولة في أسبانيا، ووقع الهلال السعودي في المجموعة الثانية بجانب فرق غلطة سراي التركي وبالميراس البرازيلي وأولمبيا الهندوراسي، لكن تلك البطولة ألغيت بقرار من الفيفا بسبب مشاكل داخلية في الفيفا. قاعد أقرأ على الهاشتاج ردود فعل، في ناس كثير مصدومة كأنها ما كانت تدري أن الهلال متأهل لبطولة إسبانيا. معروف يعني، يمكن بعض الإخوان المشاهدين اللي يكون أعمارهم صغيرة في تسجيف كبير يتعرض له المشاهد. انتم صار لكم سنين تقول على بعض الهلال متأهل، معروف ان الهلال كان فايز بآسيا ورايح للبطولة العالمية. عوضوه 750,000 دولار، وعوضوه ب 750,000 دولار. كل فريق تأهل عوضوه ب 750,000 دولار، وعوضوا الاتحاد الاسباني $1,000,000. إذا للتاريخ